قلت لكم يا الرب، سلحفات تبيض همها على الشط وما تقعدش même pas معاها، وكي تخرج تروح للبحر تشوف حياتها، même pas ما يتلايموش groupe. شفتوا، نعطيكم مثالي، شفتوا حياة ربي خلق لنا عبرة في الحيوانات، وحنا بني ادم معقولنا وما شدين منهم العبرة. سلحفات تخرى ولادها على الشط، ومش الشط هي تروح، واللي يخرج يروح يعوم بحره. فركوس يقعد مع والديه سيمانتين، وعلي وعلي يقعد même pas سيمانه مع والديه ويروح يحوس على عشه. راهم عندي زوج حمامات في هذا الشجرة راهم يبنوا في العش غير صغيرين، وحنا تلقاي 50 سنة نجيبك تسكني مع ما حتى normalement. هذا النوع تاع الرجال هذو اللي يجيبوا البنات يسكنوا مع والدين، normalement كاع ما تزوجوش، normalement كاع ما تزوجوش. والله لا العظيم، 50 سنة جايبها مع امه. سير قود، غادي كاينه قد قد البغال. ما قدرتش نتايا تصوفي حياتك، راك باغي تصوفيني معاك. فكروا بعقل ولا لا؟ فكروا بالعقل. هو مش قادر يصوفي حياته ويبني طريق مستقبل لعمره، يشوف دار روحه يقعد فيها غير بينه وبين روحه، ياك؟ راكي باغية انت يجيب لك ويحقق لك الامل.